كانت سفينة تايتانيك من أكبر السفن وأضخمها في العالم حين شيدت، فقد كانت عبارة عن مدينة متكاملة تسير فوق مياه المحيطات، إلا أنها لم تصمد كثيرا، لأن أول رحلة لها بدأت في 12 من أبريل من عام 1912 وانتهت بعد ذلك ب4 أيام. لقد كانت مأساة بكل معنى الكلمة، والتي وقعت منذ مساء 14 إلى صباح 15 من أبريل من عام 1912. خلال غرق سفينة التايتانيك توفي 1514 شخص من إجمالي 2223 شخص كانوا على متنها، مما يجعل هذه المأساة من أكبر حالات الغرق في التاريخ. من بين المسافرين على متن السفينة كان هناك بعض الأشخاص الأكثر ثراء في العالم، بالإضافة إلى مئات من المهاجرين الإيرلنديين والبريطانيين والإسكندنافيين الذين سافروا بحثا عن حياة أفضل في الولايات المتحدة الأمريكية. تم تصميم السفينة بحيث تكون على أقدر قدر من الرفاهية والراحة. كانت تحتوي على صالة رياضية ومسبح ومكتبة ومطعم فارح، إلى جانب عدد كبير من القمرات من أجل المسافرين من الدرجة الأولى. أما عن مسافري الدرجات الأخرى فلم تكن لديهم هذه الرفاهيات. كانت السفينة أيضا مزودة بأحدث تكنولوجيا ووسائل أمان متطورة. على الرغم من ذلك، نتيجة لعدم الالتزام الكامل بالقوانين في هذا العصر، لم يكن هناك سوى 1178 من أطواق النجاة، ويعد هذا أقل من نصف عدد المسافرين على هذه الرحلة الافتتاحية وثلث القدرة الإجمالية للسفينة. عندما بدأت الرحلة كانت متجهة إلى إنجلترا، ثم وصلت إلى فرنسا، ثم إلى إيرلندا، ومن هناك بدأت الرحلة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إلا أن هذا سرعان ما انتهى، لأن السفينة اصطدمت بجبل جليدي، وتسبب هذا الاصطدام في تصدع السفينة، فبدأت في الغرق لمدة 2.5 ساعات، حيث غرقت السفينة بشكل تدريجي. في البداية غرق الجزء الأمامي من السفينة، ثم ارتفع الجزء الخلفي منها، وخلال هذا الوقت تم نقل المئات من الركاب وبعض من طاقم السفينة إلى قوارب الإنقاذ، والتي لم يتم ملء أي منها بالعدد الأقصى. في هذا الحادث توفي عدد كبير من الرجال، نظرا لقاعدة الإنقاذ القائلة بأن النساء والأطفال يجب إنقاذهم أولا. قبل 1:22 من صباح يوم 15 من أبريل من عام 1912 كانت السفينة قد انقسمت إلى نصفين وغرقت، بينما لا يزال المئات من الأشخاص على متنها. أما من استطاعوا البقاء على سطح البحر فقد قضوا من انخفاض حرارة أجسامهم. تم إنقاذ القليل منهم باستخدام قوارب الإنقاذ. مرت عدة ساعات لاحقا حتى ظهرت سفينة أخرى وأنقذت 709 أشخاص. كان غرق تايتانيك قد أثار مشاعر الجميع حول العالم وأغضبهم، وذلك نظرا للعدد الكبير من الذين توفوا ونظرا للأخطاء المرتكبة خلال هذا الحادث. لقد أدت التحقيقات التي تمت في المملكة المتحدة والولايات المتحدة الأمريكية إلى ضرورة تنفيذ عدد من التحسينات الهامة في مجال الأمان البحري. تم مساعدة الكثير ممن بقوا على قيد الحياة بعدما فقدوا كل ما يملكون في هذه المأساة، وذلك بفضل تبرعات قد جمعت لهم، فيما اتهم آخرون مثل مالك السفينة بأنه جبان بعدما ترك السفينة مبكرا، وحكم عليه طوال الحياة بأن يوصم بأنه قاتل، لأنه أجبر قبطان السفينة على زيادة السرعة من أجل الوصول قبل الموعد المحدد، مما أدى لاحقا إلى اصطدام السفينة بالجبل الجليدي. أما عن بقايا تايتانيك فكانت مفقودة لوقت طويل، ولكن عثر عليها في الأول من سبتمبر من عام 1985 في أعماق المحيط الأطلنطي جهة الشمال على عمق 3784 متر. بفضل هذا الاكتشاف تم استرجاع الآلاف من الأغراض من أعماق البحار وعرضها في عدد من المتاحف حول العالم. ربما تكون سفينة تايتانيك هي السفينة الأكثر شهرة في التاريخ،
ويمكننا تذكرها دائما بفضل عدد من الكتب والأغاني والأفلام والعروض المستوحاة من تلك المأساة. على الرغم من أننا نعرف الكثير عن تايتانيك، إلا أنه هناك العديد من الأسرار التي لا يعرفها سوى القليل فحسب. إليكم بعضا منها، لذا ركزوا معنا جيدا. رقم 7: المرأة التي نجت بحياتها. كانت الشركة المصنعة لسفينة تايتانيك قد تسببت في حادثين آخرين، وهذا في حالة سفينتي أولمبيك وبريتانيك. كانت امرأة أرجنتينية قد نجت بحياتها من الرحلات الثلاثة، وهي فيولا ياسو التي كانت تعمل كنادلة على السفن الثلاثة. في عام 1911 كانت سفينة أولمبيك قد تعرضت لحادث، ولكن لحسن الحظ لم يقضي أحد. وفي عام 1912 غرقت سفينة تايتانيك، ولكن هذه المرأة نجت بالإضافة إلى آخرين في هذه الليلة الباردة والمخيفة. ولاحقا في عام 1915 كانت على متن بريتانيك، والتي انفجرت بفعل لغم حراري مما أدى إلى أضرار جسيمة في السفينة، وعليه غرقت السفينة ولكنها نجت أيضا. على الرغم من هذا كله، على مدار 35 عام استمرت هذه المرأة في العمل على السفن حتى عام 1950 حينما تقاعدت لدى بلوغها 63 عام من العمر، ثم توفيت وهي تبلغ من العمر 84 عام. رقم 6: الياباني الذي تعرض للإهانة. كان لوسابوني هوسونو هو الياباني الوحيد على متن تايتانيك. لقد كان يعمل لصالح حكومة بلاده، وعندما غرقت السفينة صعد على أحد قوارب الإنقاذ والتي كانت مخصصة للنساء والأطفال فقط، وعندما تم اكتشاف حكايته أصبح موسوما ففقد عمله وتم انتقاده بشدة في بلاده. لقد استمر في التعرض للإهانة بشكل كبير حتى ظهر فيلم تايتانيك للنور، وكان هذا الرجل قد توفي. وعلى الرغم من ذلك استغلت عائلته هذه الفرصة من أجل إرسال رسالة اعتذار للعامة عما بدر منه. رقم 5: كيف كانت حقيقة صالة كبار الشخصيات على متن تايتانيك؟ لقد كانت تايتانيك من السفن القليلة التي تحتوي على مسبح يبلغ طوله 10 أمتار وعرضه 4 أمتار. نعم، على متن تايتانيك كان هناك مسبح كبير، كما كانت الدرجة الأولى على متن السفينة تحتوي على صالة رياضية وملعب سكواتش ودورة مياه تركية ومقهى على سطح السفينة ومطعم ومناطق مخصصة للتدخين والقراءة والاسترخاء فحسب، هذا إلى جانب مناطق أخرى مزينة بأثاث مبهر. رقم 4: أصغر الركاب عمرا. توفيت هذه الناجية من السفينة في مايو من عام 1999 وهي تبلغ من العمر 97 عاما، تدعى ميل بيناري، وكانت تبلغ من العمر 3 أشهر عندما غرقت السفينة. لقد كانت أصغر الركاب عمرا على متن السفينة. في ذلك الحين كانت تسافر مع شقيقها الأكبر الذين كانوا قد باعوا ما يمتلكون من إنجلترا وأرادوا امتلاك متجر لبيع التبغ في الولايات المتحدة الأمريكية، إلا أن والدها قد توفي في الحادث وكان على العائلة العودة إلى إنجلترا. رقم 3: المكسيكي الذي كان على متن تايتانيك. بين الركاب على متن السفينة كان هناك مكسيكي واحد، وهو النائب مانويل أوتشورتو الذي كان قد ذهب إلى باريس في زيارة. في لحظة الغرق كان هذا السياسي المكسيكي قد ترك مكانه لراكبة شرحت له أن زوجها وابنها ينتظراها في نيويورك، وكان كل ما يطلبه مانويل في المقابل هو زيارة زوجته في فيراكروس وتفسير ما حدث لها. وبالفعل توفي في حادث الغرق، واستمرت تلك المرأة في زيارة زوجة مانويل حتى عام 1924، نعم لمدة 12 عام. في هذا الوقت اعترفت تلك المرأة أنها لم يكن لها زوج أو ابن على الإطلاق. رقم 2: تنبأ أحدهم بغرق تايتانيك. قبل 14 عام من مأساة تايتانيك كتب مورغان روبرتس رواية بعنوان غرق تايتان،
وهي رواية خيالية عن غرق السفينة الأكبر حجما في العالم بعد اصطدامها بجبل جليدي في شمال المحيط الأطلنطي في ليلة باردة من ليالي أبريل. كانت السفينة في الرواية باسم تايتان، وكانت تشبه تايتانيك كثيرا حتى في تصميمها، حتى إن ما حدث لها كان تقريبا ذات الشيء. لذلك هناك الكثيرون ممن يتساءلون إذا كانت مجرد صدفة أم أنها نبوءة ما. الرقم 1: لا يمكن إخراج تايتانيك من المياه. يتساءل البعض لماذا لا يمكن استخراج تايتانيك من أعماق المحيط ثم وضعها في متحف ما، وهو الأمر الذي قد يدر ربحا كبيرا، إلا أن بقايا تايتانيك لا يمكن إخراجها من البحر، لأن هذه البقايا في حالة متدهورة، وبمجرد محاولة إخراجها سوف تنهار تماما. هذا بالإضافة إلى أن الخبراء قد أفادوا أنه بحلول عام 2030 سوف تكون تايتانيك قد اختفت. أما المذهل في الأمر فهو أنهم عندما عثروا على السفينة في عام 1985 كانت في حالة جيدة إلى حد ما، نظرا لأنه في الأعماق مع قلة الضوء والضغط الشديد كان المكان حيث تقبع السفينة مكانا مثاليا ليعيش داخله العديد من الكائنات الحية، وهو الأمر الذي يبطئ من عملية تآكلها. ولكن تغير كل هذا منذ سنوات عديدة، وذلك عندما بدأت بعض البكتيريا في التسبب في تآكل معدن السفينة. والغريب في الأمر هو أن هذه البكتيريا لم يتم اكتشافها من قبل. نعم، إنها بكتيريا مجهولة تأكل تايتانيك، محولة إياها إلى مجرد نفايات، وشيئا فشيئا سوف تتحلل تماما. هذا هو السبب الذي يجعل استخراج التايتانيك مستحيلا. والآن وقد عرفت هذا كله يا صديقي، ما هو رأيك؟ إن هذا مذهل أليس كذلك؟ شاركني بهذا بالأسفل بالتعليقات. هذا كل شيء لليوم. لا تنسى الضغط على زر أعجبني بشرط واحد كالعادة. إذا أعجبك هذا الفيديو اشترك معنا في القناة وفعل الجرس ليصلك منا كل ما هو جديد. نلقاكم بفيديو جديد من قناة متع ذهنك، والآن إلى اللقاء، وشكرا على المشاهدة. مع السلامة.